بسم الله الرحمن الرحيم. هنتكلم النهاردة عن شابتر 20 اللي هو اسمه اليونيكاست راوتينج. هنتكلم واحدة واحدة كده إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. عندنا فيه 3 سيكشنز. أول واحد انترو، تاني واحد راوتينج بيتكلم عن شوية ألجوريزمات، وتالت واحد البروتوكولز اللي بتنفذ في كل ألجوريزم اللي احنا هنتكلم عليهم في سيكشن 2. في أول سيكشن بيتكلم عن حاجة اسمها الليست كوست راوتينج والليست كوست تري. هنعرف دول عن ايه. تاني سيكشن بيتكلم عن 3 الجوريزمز. اول واحد اسمه distance vector، وتاني واحد اسمه اللينك ستيت، وتالت واحد اسمه الباث فيكتور. السيكشن الاخير عندنا بيتكلم عن البروتوكولز. كل بروتوكولز بيتنفذ في كل الجوريزم اللي احنا قلناه. يعني في بروتوكول اسمه ال RIP او الريب بيتنفذ فيه الالجوريزم اسمه distance vector، وفي بروتوكول اسمه ال OSPF بيتنفذ في الالجوريزم اللي اسمه لينك ستيت. في بروتوكول اسمه البي جي بي بيتنفذ في بروتوكول باث فيكتور. فدي مهمة أوي لازم نعرفها، إن كل أسامي البروتوكول بتنفذ في كل الجوريزم. أول حاجة هنا بيقول لي إيه؟ in unicast routing a packet is routed hop to hop from its source to destination by the help. بيقول لي هنا بيقول لي لما عايز توصل باكيت من السورس للديستنيشن، بتتبعت من خلال حاجة اسمها الفوروردنج تيبل. كل راوتر بيبقى عنده فوروردنج تيبل بتبعت على أساسه الباكيت اللي أنت عايز تبعته. the source host need. السورس مش بيحتاج الفوروردنج تيبل ليه؟ يعني احنا عندنا هنا، ثواني كده، عندنا هنا ادي راوتر متوصل عليه كذا جهاز، وادي راوتر تاني متوصل عليه برضو مثلا جهازين، ده متوصل بده، ده متوصل بده، ده متوصل بده، ده متوصل بده، والراوتر ده متوصل بالراوتر ده. ده كده راوترين، وكل راوتر متوصل ب2 نود. بيقول لي هنا ايه؟ بيقول لي السورس هوست. مثلا ده عندي ثواني معلش، ده مثلا ده السورس A عايز يكلم مثلا B ده. بيقول لي ان السورس مش بيحتاج للفوروردنج تيبل. اصل انت عايز تبعت باكيت من ده لده، فالباكيت عمرها ما هتوصل من A دايركت كده على البي، فلازم تعدي الاول على الراوتر ده. فالراوتر ده هيبص على الفوروردنج تيبل بتاعه، وبناء عليه هيشوف الأجهزة المتوصلة على الراوتر التاني، فهيبعت للراوتر التاني، فالراوتر التاني هيشوف برضه في الفوروردنج تيبل بتاعه، هيقول أشوف عنده في نود اسمها بي عنده في اللوكال بتاعه، في الشبكات بتاعته. لو لقاها يبقى هيبعت A للبي على طول. فهنا بيقول لك ايه؟ the source host need no forwarding table. مش بتحتاج ل forwarding table because it delivery its packet to the default router in the local network. زي ما قلنا هنا دي مش بتحتاج للفوروردنج تيبل عشان بيبعت للديفولت راوتر بتاع اللي هو ده في اللوكال نتورك بتاعتها. ماشي. the destination host need no forwarding table. نفس الكلام، دي مش بتحتاج للفوروردنج تيبل. نفس الكلام because it receive the packet from the default router.
in its local network عشان هي بتريسيف من ال default router بتاعها. This means that only the routers that grow together the networks in the internet need زي ما قلنا الراوتر بس هو اللي بيحتاج الفورواردنج تيبل عشان بيريسيف او بيسند من على اساسه الباكت اللي جايله او اللي عايز يوديها. يبقى اخر حاجه عشان نعرفها ان السورس والديستنيشن مش بيحتاجوا للفورواردنج تيبل، بس اللي بيحتاج للفورواردنج تيبل الراوترز بس. ماشي. routing a packet from its source to the destination means routing the packet from the source router the default router of the source زي ما قلنا برضو عشان تبعت باكت من source لديستنيشن. احنا قلنا دول مش بيحتاجوا الفورواردنج تيبل، كأنك بالظبط بتقول انا ببعت الباكت من السورس راوتر اللي هو الديفولت راوتر بتاع السورس للديستنيشن راوتر اللي هو بتاع الديستنيشن راوتر بتاع الديستنيشن. هنا بيقول لي ايه to find the best route. اول الشابتر ده بيتكلم عن الجرافس معظمه. يعني ايه؟ يعني الشبكة عندنا فيها كذا نودز وكذا راوتر، عايز انا ابعت باكت مثلا من هنا لاسكندرية، فعايزه يمشي في ذا بيست روت افضل طريق ما يحصلش فيه ترافيك ولا دروب للداتا. فهنا بنمثلها زي ايه الجراف. to find the best route an internet can be modeled as a graph. A graph is a computer science is a set of nodes and edge. الجراف ده عبارة عن nodes و edge. يعني ايه برضو nodes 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 معلش سوري. نودز دي بتمثل الراوترز اللي عندي، والايدج اللي هي الخطوط او اللاينز بتمثل ب زي ما قايل لي هنا اللاينز اللي بين النودز او بين الراوترز وبعضيها. يبقى بيتكون من نودز وايدج. edges اللي هي اللاينز that connect to the node. To model internet graph we can think of each router as a node. اي راوتر ليه نود اللي هو and each network between a pair of routers as an edge. زي ما قلنا النود هي يعتبر بتمثل الراوتر، وأي لاين بين اتش نتورك أو اتنين نتوركس بتمثل بالإيدج أو اللاين. أو معناه the cost of an edge has a different interpretation in different routing protocols. For the moment we assume we assume that there is a cost associated with each edge. كل edge أو كل لاين عليه cost. الكوست دي يعني مثلا كأنك بتقول إن من نود للنود دي بتتكلف مثلا 2 متر أو 2 سنتي. الكوست هي دي بقى الكوست أو الويت. فهنا بيقولك ملحوظة مهمة جدا. بيقولك if there is no edge، لو مفيش edge يعني مفيش لاين، يعني بالتالي مفيش كوست، مش مكتوب عليه كوست يعني. between the nodes مفيش لاين بين النودز the cost is infinity. الكوست بتبقى infinity. بيتكلم برضه هنا أول حاجة زي ما قلنا least cost routing. The best route from source router to the destination router is to find the least cost between the two. بين source و destination عايز تجيب ال least cost بين الاتنين. ازاي؟ مثلا هنا بيقولك عايز ايه figure 20.1 the best route between من ال A لل E. فين ال A وفين ال E؟ عندي هنا ثواني. عندي هنا ال A وادي ال A. عايز اروح لل A لل A. فين best route؟ بنشوف على حساب الكوست. هنا ال A عايز اوصل لل E فهمشي يا اما A B E
فبتمشي كوست 2 و4 ل6، يا إما من ال A لل D لل E 3 و5 8. مين الأقل؟ اللي هي 2 و4 يبقى طريقك A B E. A B E زي ما هو قايل بالظبط، اللي هي ب6. ماشي. Each router need to find the least cost route between itself and all the other routers. يعني كل راوتر من دول محتاج يشوف أقل طريق لكل، يعني مثلا لكل نود من الراوتر اللي حواليه. يعني مثلا A عايز يوصل ل C، فهتمشي كده، يا إما ممكن تمشي A D E F C. أي الطريق اللي أقصر ده 7 وده 8 و2 10 و4 14، فهتمشي كده. ماشي. if there are n routers in an internet there are n-1 least cost passes from each routers. أهم حاجة دي each router. يعني ايه؟ يعني دلوقتي انت عندك مثلا n من routers 4 مثلا، هنشتغل على دول A B D E. عندك 4 routers n مثلا، ال n دلوقتي بيساوي 4. بيقولك each باص للنود الواحدة للراوتر الواحدة المفروض يطلع منها كام باص أو كام إيدج. المفروض يطلع 3، من ال A لل B ومن ال A لل D ومن ال A لل E. 3 يعني n-1. لو عندي 4 يبقى 4 - 1 بكام؟ ب3. ب3 باص from each node لل each نود الواحدة. ماشي. هنا بيقول لك this means we need n في n-1 least cost passes for the whole internet للإنترنت كلها. يعني لو أنا عندي 4 نود n في n-1، n-1 يعني ب3، يبقى 3 في 4 ب12. يعني لو حسبتها إن الواحدة طالع منها 3 وهم 4، يبقى 3 في 4 ب12 اللي بين باصص للهول إنترنت كلها. ماشي كده. If we have only 10 routers in internet we need 90 least cost passes لكله. ازاي؟ مش احنا قلنا 10؟ طبق القانون لان بيساوي 10 ولان -1 ب9، 9 في 10 ب90 باصص للهول انترنت كلها. A better way to see all of these passes is to combine them in a least cost tree. برضه تحسبها على least cost tree. least cost tree is a tree with a source router as the route that spans the whole graph visits all other nodes and which the path between the root and any other node is the shortest. بيعتمد برضه في الآخر على ال shortest cost. ماشي. دي بتوضح برضه ال least cost tree زي ما قلنا. هنا شوية ملاحظات. بيقولك ال least cost tree of the weighting graph we can have several properties. بعض الخصائص. the least cost route from من x لل y. مثلا انت شفت من ال x لل y اتكلف مثلا 6. ال x3 is the inverse of the least cost route from y. انت رايح من الاكس للواي فكلفك 6. انت عايز تروح من الواي للاكس فلازم برضو يكلفك 6. from y to x the cost is both direction is the same. نفس الكلام ونفس الرجوع. انت رحت بنفس الطريق ده. ما انت لما بتيجي تروح بتشوف الاقل كوست. فلقيت طريق مثلا بيكلفك مثلا 6، لقيت 3 و4 و5، فروحت للتلاتة. التلاتة ده اقل واحد. طب انت عند الواي عايز تروح للاكس، فعندك نفس الطرق 3 و4 و6، فهتروح على انهي واحد؟ 3. يبقى اللي انت رايحه هو نفس الطريق اللي انت هترجعه. the route from A to F and the route from F to A نفس الكلام. تاني property instead of the traveling from X to Z using عايز تروح من X ل Z بس من ال X we can travel from X to Y. عايز تروح من X ل Z فهتروح ال X ل Y using باستخدام ال X and continue من ال Y لل Z عشان توصل للزد. يعني مثلا we can go from A to G. عايز تروح لل A لل G فهتاخد التري بتاعت ال A using the route. هتاخد A B E F G. بعد كده من A لل B
بعد كده من البي للإي، بعد كده من الإي للإف. فكل لوب بيعتبر مثلا روت، فبتاخدها من اللي بعديها من اللي بعديها لحد ما توصل للديستنيشن اللي انت عايز توصل. دلوقتي تاني سيكشن عندنا اللي هو راوتينج الجوريزمز. احنا قلنا التلات، تعالى نفتكرهم كده مع بعض. احنا قلنا التلاتة اللي هو الديستانس فيكتور، و اللينك ستيت والباز فيكتور. اول واحد عندنا اللي هو الديستانس فيكتور، ده بيتكلم عن ايه؟ ده ديستانس فيكتور اللي هو بنختصر له بالدي في. راوتينج باستخدام الجور وديسكار in the introduction to find the best route. احنا قلنا اي واحد من التلاتة الجوريزم عشان نوصل للبيست روت. ماشي. distance vector routing the first thing، اول شيء each node بيكريت its own least cost tree، معتمد برضو على least cost tree زي ما احنا قلنا من شوية. information it has about its immediate neighbors، من خلال النيبرز اللي حواليه. the incomplete tree are exchange between immediate neighbors to make the tree more and more complete and to represent the whole internet. Distance vector routing are routed with us of the neighbors who know about the whole internet. ماشي. فكرة الديستانس فيكتور معتمدة على equation اسمها بيليمان فورد. بتقول ايه الايكويشن بيليمان فورد دي؟ لو عندي مثلا x y، تعال نجيب على الرسمة الأول اللي هي دي. عندي الطريق من الإكس للواي، وعندي نيبرز في النص A و B و C. تعال أوصل من الإكس للواي، فس C و D source و destination. فهتروح من الإكس لل A أو الإكس لل B أو الإكس لل C. لو ماشي، لو وصلت مثلا، لو خدت طريق مثلا من الإكس لل A، يعني وصلت عند A هتاخد من ال A لل Y. بس لو وصلت للإكس والبي هتاخد من البي للواي. بس لو السي يبقى الإكس سي والسي واي. فالقانون بتاعنا بيقول ايه؟ شورتست بقى، احنا قلنا ذا شورتست باث، يبقى دي من الإكس للواي من الأقل من السي إكس للإيه زائد ده، يعني ده زائد ده، أو ده زائد ده، أو ده زائد ده. الأقل فيهم هو اللي هتمشي من الإكس للواي. باخد الميني فيهم كلهم. طب لو عندي طريقين مثلا زي ده اكس وواي، وعندي نود واحدة، قصدي نود واحدة بس، دول تلات طرق، دول طريقين. سي برضه قلنا زي السورس والديستنيشن، فمن الاكس للزد ومن الزد للواي. ده كده طريق، يا اما من الاكس للواي دايركت على طول. فالقانون بتاعه اهو، الميني من الدي للاكس للواي، من الدي للاكس للواي على طول، ده يا اما ده زائد ده اللي هو ده. ده البينيمم فورد بتاعنا، برضه معتمد على least cost tree. We can say that the minimum Ford equation enables us to build a new least cost path، أقل least cost from previously established least cost paths. وده المثال اللي احنا لسه شارحينه. distance vector. ازاي بكون ال distance vector؟ one dimension array. عندي جراف اهو او تري فيها النودز دي، فبعمل مثلا عايز اكون الديستانس فيكتور للنود اللي اسمها A، فبكتب كل النودز وبشوف من ال A لل B خدت لي ال A لل A أول 0، ما انت واقف على نفس النود. طب من ال A لل B 2، وهكذا. ومن A لل C 7، من A لل D. ده اللي هو أول، ده الانشالايز ديستانس فيكتور لل A. ماشي. هنا برضو نفس الكلام اللي احنا قلناه. هنا بعمل ديستانس فيكتور لكل نود. ال A نفس الكلام، النود بتاعتها عند ال A بتبقى ب0. طب عايز اروح ال B خدت 2. طب عايز اروح لل C
عايز اروح للسي فخدت انفينيتي. لسه معرفش عايز اروح للسي كده ولا عايز اروح للسي من A D E B C ولا A D E F C، فبكتبها انفينيتي وهكذا لكل النود. هنا مثلا ايه ال A اهي، وادي ال B، ال A وال B اللي عندي الاولانيين خالص اللي هما القدام. هنا عايز ايه؟ هنا ال A اتنين، هنا ال B الجديدة اتنين وال B، انت واقف عند ال B دلوقتي اهي، من ال B لل A باتنين صح، اللي هي دي هنبص على دي من ال B لل A باتنين، من ال B لل B بزيرو عشان أقف نفس الكلام. طب من ال B لل C خدت خمسة صح. طب من ال B لل D عايز أروح من ال B لل D، لو كنت عاملها عند ال B عامل ال D infinity، أنا دلوقتي عايز أروح لها، فقدامي إيه كذا طريق، يا إما أروح من ال B لل A لل D خدت خمسة، يا إما من ال B لل E لل D خدت تسعة. أني الأقل، وأكيد الأبعد ده كله كده هيبقى بعيد، فخدت كام؟ خمسة. اهي بقت عملت ابديت من انفينيتي من البي للدي، خليتها من البي للدي بخمسة، والباقي نفس الكلام. نفس الكلام اللي عملناه في البي هنعمله للاي. انت عايز تروح من البي للاي، من البي للاي، من البي للاي في الاول خالص، من البي للاي سوري، من البي للاف، من البي للاف، فقدامك بي سي اف وبي اي اف، فدي خدت تسعة ودي خدت ستة، فمن بي للاف كانت انفينيتي الأقل من ستة ولا تسعة الستة، فخدت الستة. ده الالجوريزم بتاعه. بس هنا هنا بيتكلمني على حاجة اسمها لوب. يعني دلوقتي عندي راوتر، عندي نودز متوصلة على راوتر، ونود تاني متوصلة على راوتر، الراوتر ده اسمه A والراوتر ده اسمه B. فالفوروردنج تيبل بتاعه مثلا اسم الراوتر A ورقم واحد عشان هو أول راوتر، واسم النود اللي عنده، اسم السورس اللي عنده اسمها X. فالبي اللي عنده برضه هيعمل فوروردنج تيبل للسورس اللي عندها اللي اسمه X، والنود رقم اتنين أو راوتر رقم اتنين واسم الراوتر مثلا. هنا ال الخط ده اللي واصل بين النود والراوتر اتقطع، فالفوروردنج تيبل باظ، فعمل عمل حط هو كان رقم واحد أو عليه نود واحد بس، فعمل جاربيج، يعني هو مش شايف دلوقتي الإكس دي، فحط أي رقم بقى 16 والتاني زي ما هو اتنين. بعد ما جه عمل ابديت ده 16 ده 2، فالمفروض يبقى كام؟ هو كله فيه 2، المفروض يبدأ من اللي بعد الاتنين. ما هو التاني مظبوط، ما بدأش ليه من بعد ال16 عشان ال16 ده أي جاربج أي رقم، فبدأ من المظبوط اللي هو المتوصل عليه، فاتنين فخلى الإيه 3، فجه عمل ابديت تاني ازاي 3 وبعد كده 2، فخلى التلاتة وبعد كده 4، وهكذا لحد ما يوصل للإنفينيتي. دي بتمثل اللوب، هيفضل كده لحد ما توصل للإنفينيتي زي ما قلنا في الأول خالص اهي، لحد ما انفينيتي، لحد مش عارف أنهي باص هيمشي فيه. ده ال distance vector distance vector اللي عندنا. فتاني algorithm عندنا اسمه link state. اللينك state فيه برضو شوية حاجات كده صغيرة. routing results directly follow our discussing for creating list، برضو بيعتمد على list cost tree في forwarding table link state. هنا مفيش حاجة، هنا اللينك في حاجة عندنا اسمها link state database. بيقولك عشان to create list cost tree with this method each node need to have a complete map of the network. كل نود لازم يبقى عندها ماب لكل network. The collection of status link states for all link is called the link state. عشان كده سموه link state. الستيت الحالة بتاعت كل لينك عاملة ازاي.
لينك ستيت داتابيز اللي هي من اسمها LSDB. بيقول لي هنا ايه ان الهول انترنت اي انترنت كامله ليها لينك ستيت داتابيز واحده بس. هنا الفيجر ده بيوضح لي لينك ستيت داتابيز عامله ازاي. بتبقى عباره عن 2 dimensional array، rows في columns. خالد برضه نفس الكلام، نفس الديستانس فيكتور، بس هنا 2 dimensional array، تاني كان 1 dimension. نفس الكلام برضو، اللي مش متوصلة بيه بينفات. بيعمل ايه ده بقى اللينك ستيت ده؟ بيعمل حاجة اسمها flood. يعني ايه flood؟ يعني انت واقف مثلا على النود ال A اللي هي دي، فبيعمل flood لكل النيبرز اللي حواليه، لل B ولل D. هنشوف برضو يعني ايه دلوقتي. هنا بيقول لي ايه each node can send some greeting message. زي ال A هتبعت message to all كل النيبرز اللي حواليها. ليه هتبعت مسج لكل النيبرز اللي حواليه؟ ليه؟ عشان تاخد 2 بايسز انفورميشن للنيبرز اللي حواليها، معلومتين منهم. هتاخد منهم الايدنتي اوف نود، اسم النود ايه، والكوست اللي عليها بين النود دي للنود دي. العملية اللي بتعملها دي اسمها LSB، اللي هي لينك ستيت باكيت. فبيقول لي هنا ايه، بعد ما يعمل لينك ستيت باكيت دي لكل نود، هيكريت اللينك ستيت داتابيز اللي كنا لسه شايفينه. هنا النود ال A هتعمل فلاد، للنيبرز اللي حواليها، للبي وللدي. هتاخد منهم حاجتين، هتبعت لهم مسج، هتاخد منهم حاجتين: identity of node اللي هي اساميهم اللي حواليها ايه، بي ودي، ادي البي ودي، والكوست اللي هي 2 و3. وهكذا الدي هتعمل فلاد او مسج، تبعت للاي والاي، والكوست اللي حواليها 3 و5، وهكذا كل النود. بعد ما يعمل دي اسمها لينك ستيت باكيت، بعد ما يعمل كل دول هيعمل اللينك ستيت داتابيز. النوع من الالجوريزم ده بيعتمد على الجوريزم اسمه ديجسترا. فكرته برضو الخطوات الستيبس دي، وده الالجوريزم بتاع اللينك ستيت. بس اخر الجوريزم عندنا، قربنا نخلص اهو يا مسائل، هو اسمه باز فيكتور. الباز فيكتور اللي هو البي في. بيقول لي هنا الالجوريزمين قبليه اللي هما اللينك ستيت والديستانس فيكتور معتمدين، احنا قلنا بيزد عن ايه، عن الليست كوست تري. ده بقى مش معتمد على الليست كوست تري، ده معتمد على the best route determined، بيتحسب من خلال السورس بتاعه، السورس اللي طالع منه. بيعتمد على حاجة اسمها السبانينج تري. يبقى الاتنين الأولانيين بيعتمدوا على حاجة اسمها الليست كوست، ده بيعتمد على حاجة اسمها السبانينج تري. هنا بيقول to respond to this demands a third routing algorithm called path vector. هنا بيقول لي link state أو distance vector، دول معتمدين. مش معتمد على الليست كوست زي ما قلنا، معتمد على حاجة اسمها السبانينج تري، the best spanning tree. the best spanning tree is not مش نفس الكلام بتاعت الليست كوست تري. it is this tree determined من خلال السورس، بس شوية بوليسي السورس ده بيعملها. if there is more than one route to the destination، لو في كذا route عايز تروح للديستنيشن، السورس بيفرض البوليسي اللي هو عايزها، فبيختار البيست اللي هو عايزه، مش من خلال بقى الليست كوست. بيقولك السورس ممكن يابلاي several policies، كذا بوليسي في نفس الوقت. برضه هنا بيقول لي ايه ازاي بتعمل سبانينج تري دي النود دي الانترنت كلها اللي عندنا. فبخلي مثلا الايه هي السورس،
فبعمل السباننج دي على اساسها، فبيفرض البروسيس عشان يوصل لاي ديستنيشن عايزه. دي للاي سباننج تري للاي، مرة نخليها سباننج تري للبي فتكون هي السورس، وللسي فتكون هي السورس، وهكذا لكل النود. عايز اعمل السباننج تري دي، بعملها ازاي؟ اول حاجة بعمل حاجة اسمها باس فيكتور. الباس فيكتور spanning tree are made gradually and asynchronized by each node. بعمل حاجة اسمها باس فيكتور. ايه الباس فيكتور ده؟ based on the information it can obtain about the neighbors. يعني ايه باس فيكتور دي؟ يعني كل نود بشوف النيبر اللي جنبيها، بعمل جدول كده، دي ايه، انا واقف عند الاي اهي، فالاي ايه، فبشوف النيبرز اللي جنبها بي، يبقى الاي للبي، من الاي للبي. طب البي النيبر A و C و D، أنا واقف في الجدول بتاع البي، يبقى على طول ابدأ بالبي. عايز تروح ال A يبقى بي A، وأنت واقف عند البي يبقى بي C و بي D. فده الباس فيكتور، الباس فيكتور لكل نود عندي. A node send greeting message to immediate neighbors collect base information عشان تجيب المعلومات بتاعها اللي هو عايزها. each node after، بعد ما تعمل الباس فيكتور بتاعها بتسند it to all. ايه دلوقتي عملت الباس فيكتور بتاع الايه، بعد كده هتعمل ايه؟ هتبعت الباس فيكتور للايه ده لكل النيبرز للايه اللي هي اصلا مين هنا؟ البي. يعني ابعت الجدول ده للبي وهنشوف هيتبعت ازاي. طب دلوقتي انت في السي وده الجدول بتاعك، ابعت الباس فيكتور ده لكل النيبرز للسي، يعني ده هتبعته للبي وهتبعته للدي وهتبعته للاي. send it to all the neighbors each node عندما بعد النود هتستقبل الباس فيكتور ده، هتعمل ابديت للباس فيكتور بتاعها. بس زي البيليمان فورد لما بتعمل ابديت، بس مش بتابلاي الليست كوست، لا بتابلاي البوليسي بتاعت الالجوريزم بتاعنا اللي هو الباس فيكتور، اللي هو البيست، ذا بيست على طول. هنا قلنا كل نود دي، فاول خطوه ايه؟ انت هتعمل الباس فيكتور بتاعك ده لكل نود عندك. بعد كده هتبعت الباس فيكتور ده للنيبرز اللي حواليك، يعني هتبعت ده للبي، فده هيروح للبي، فالبي ده هيعمل له ابديت بناء على الباس فيكتور اللي جاي له. هنشوف ازاي دلوقتي بتعمل له ابديت. هنا بيقول لي برضو الفيجر ده بيوضح لك، على الفيجر اللي جاي ده بيوضح لك ازاي بقى تبعت الباس فيكتور وتعمل ابديت. زي هنا بيقول لك ايه، ده البي اللي احنا عندنا احنا لسه عاملينه، وده السي القديم، السي النيبر للبي. انت هتبعت البي للسي، هتعمل ابديت للسي اللي هو اولد سي، فهيبقى نيو سي. ازاي بقى بتعمل له ابديت؟ دلوقتي واقف عند السي فعلى طول هتبدأ بالسي. الايه هنا انت هتشتغل بقى على البي، انت بتعمل ده على البي. البي هنا عنده البي ايه، وانت واقف عند السي بقى سي بي ايه. انت كده عملت ابديت. بص الاولد كان فاضي، طب هنا البي انت واقف عند السي، هنا بي يبقى سي بي، نفس الكلام. هنا انت واقف عند السي يبقى سي، هنا الدي، هنا بي سي. البي دي عشان انت واقف عند البي، يبقى خد السي، وانت واقف عند السي خلاص، دي سي دي ودي بي دي، يبقى خد الدي موجودة اهي خلاص. طب دي الأولد أصلا عندها ايه، يبقى خد الاي يبقى سي اي، وهكذا مع بقية النود. بتعمل باس فيكتور لكل نود، بعد كده بتبعت الباس فيكتور ده للنيبرز كلها، فبتعمل ابديت للنود للباس فيكتور اللي عندها. ده الالجوريزم بتاع الباس فيكتور. هنا بيقول لي ان من لاين 4 ل 12 حاجة اسمها انشالايز، سهل خالص بتاع الالجوريزم ده، وهكذا. بيقول لك هنا the update process repeat forever، اللي هي دي لما بتيجي تعمل update بتريبيت forever. we can see similar نفس بتاع الالجوريزم بتاع الديستانس. بس هنا السكشن التالت اللي هو البروتوكولز.
هنتكلم عليه كمان شوية.